هل تتجه ليبيا نحو التطبيع مع إسرائيل؟ كشفت وسائل إعلام إسرائيلية رسمية عن لقاء دبلوماسي بين إسرائيل وليبيا على أعلى مستوى في العاصمة الإيطالية روما. وقالت القناة 24 الإسرائيلية الناطقة بالعربية إن وزيرة الخارجية في حكومة الوحدة الوطنية الليبية نجلاء المنقوش التقت الأسبوع الماضي بوزير خارجية الاحتلال الإسرائيلي إيلي كوهين في إيطاليا، وتم التباحث بشأن عدة ملفات. ووفق القناة الإسرائيلية، فإن إيلي كوهين تحدث مع المنقوش حول أهمية الحفاظ على تراث اليهود الليبيين، والذي يشمل تجديد المعابد والمقابر اليهودية في ليبيا. وقالت وزارة الخارجية الإسرائيلية في بيانها: هذه هي الخطوة الأولى في إقامة علاقات رسمية بين البلدين. وأكد البيان أن حجم ليبيا وموقعها الاستراتيجي يمنح العلاقات معها أهمية عظيمة وإمكانات هائلة لإسرائيل. وكشفت قناة الحرة أن اللقاء التاريخي بين وزراء خارجية البلدين كان برعاية إيطاليا واحتضنته روما. من جانبها، ذكرت قناة 13 الإسرائيلية أن كوهين والمنقوش بحثا التعاون وإمكانية حصول ليبيا على مساعدة إسرائيلية في المجال الإنساني. ونقلت القناة عن كوهين قوله: نحن نعمل من أجل التواصل مع المزيد من الدول في الشرق الأوسط وأفريقيا وآسيا، بهدف توسيع دائرة السلام والتطبيع مع إسرائيل. بالمقابل، لم تعلق وزيرة الخارجية في حكومة الوحدة الوطنية الليبية نجلاء المنقوش على الخبر الذي سربته الخارجية الإسرائيلية عن لقائها مع وزير خارجية الاحتلال الإسرائيلي إيلي كوهين في إيطاليا.